السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا البروغراماسيون سامبوليك ولا طابل منيمونيك. دونك بالنسبه للطابل المنيمونيك كيسهل عليا باش نفهم البروغرام ديالي وحتى الكتابه ديال البروغرام. دونك كيسهل عليا لواحد الدرجه رائعه. دونك هنا المنيمونيك هو دونك ندير لي منيمونيك ديالي مثلا اوتوماتيك مارش، ايسونس، مانيال مارش باغ اكزومبل بهذا الشكل هذا. وهنا كندير دي كومونتير وغادي نشوفوا كيفاش كدير العمليه. وهنا لوبيروند اللي كان افيكتيه لديك المنيمونيك مثلا واش اونطري سورتي واش دونك واش دي بي واش او بي ولا دونك هنا كنعطيه لوبيروند اللي بغيت. هنا راه كيطلع لك اوتوماتيكمون تيب ديال سميتو. شوفوا واحد ليكزومبل باغ اكزومبل هذا عندي بروغرام غادي نكليكي على او بي 1 وغنكليكي في الكلافي على كنترول الت دونك كنترول الت تي وغادي يطلع ليا طابل منيمونيك. سواء كنكليكي على كنترول الت تي ولا كنمشي لاوتي وكنكليكي على طابل دي منيمونيك. دونك هنا كيطلع ليا الطابل منيمونيك. هنا كما كتلاحظوا المنيمونيك هنا لي زوبيروند. دونك نمشي الا بغيت ناجوتي شي منيمونيك اخر نقدر ندير مثلا نقدر نكتب باغ اكزومبل اري ديرجونس باغ اكزومبل. دونك هنا كنجي هنايا دونك كنعطيه مثلا نعطيه نعطيه 0.7. دونك اوتوماتيكمون هنا عطاني هاد لونطري هادي او 0.7 وهنا قال لي هادي راه بوليان. علاش؟ لان دونك اونطري راه تقدر تعطيني غير جوج ديال لي زيطا يا اما فغي ولا فو. دونك داكشي عطاني هنايا تيب ديال تيب دو دوني عطاني بوليان. دونك هذه هي الطريقه. وهنا كدير كومونتير وباش تبين لكم مزيان غادي تبان لكم دونك في البروغرام. هنا بالنسبه لهذا البروغرام هذا ندير كنترول 1 باش يتحول ليا دونك يتحول ليا اللادر. كما كتلاحظوا هنا في اللادر هنا شنو طالع ليا كوميطاسور كوميطاسور دو لوب فير. وهنايا شوش كتبين ليا او 01. دونك انا عاطيني لادريساج ابسولي وهنايا عاطيني المنيمونيك. دونك وهنايا كما كتلاحظوا بوغ لا كونيكسيون سيري. نعاودو نكليكيو باش يوضح لينا مزيان طابل دو منيمونيك. نجيو هنا دونك هنايا كما كتلاحظ نشوفو هاد او 01 نقلب عليها او 01 هي هادي. دونك كوميطاسور 1 هيا كوميطاسور 1 وفيها بوغ لا كونيكسيون اون سيري. دونك وها الكومونتير حداها وهنا ها لوبيروند. دونك عندي لوبيروند عندي الكومونتير وعندي المنيمونيك. دونك نفترضوا انني باغ اكزومبل بغيت ناجوتيها في شي بلاصه في البروغرام. مثلا بغيت نزيد ناجوتي كوميطاسور اخر هنا ولا هنا. دونك ناجوتي واحد الكوميطاسور ندير هاد الشكل هذا نديرها نحطو هنا. دونك هنايا نجي نكتب مثلا او 01 0. دونك هنا طلع ليا او 01. دونك هنا اوتوماتيكمون طلع ليا المنيمونيك وطلع ليا الكومونتير ديالها. دونك هادشي اللي كاين في لي طابل دو منيمونيك. شكرا على المتابعه والى اللقاء.